في درسنا الأخير كنا شفنا أسماء الأفعال التي تنتهي بماك أو ماك، واليوم إن شاء الله راح نشوفوا أسماء الأفعال التي تنتهي بما أو ما. وبما أنه أسماء الأفعال التي تنتهي بما أو ما لها نفس الكتابة اللي تخص الفعل لما يكون في الأمر، فلهذا راح نشوف الفرق ما بينهما، ويوجد تفاصيل أكثر راح نشوفها في هذا الفيديو، فتابعوه للأخير حتى تفهموا كل شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نتمنى أنكم تكونوا كلكم بخير وبصحة وعافية. مثل ما شفتوا في بداية الفيديو في العنوان، راح نتكلم اليوم عن أسماء الأفعال التي تنتهي بما أو ما، والفرق بينها وبين الفعل لما يكون في الأمر. وراح نتكلموا أيضا عن لما يتصل بها حرف الجر أو لتصبح مايا أو مياه، ولما تتصل بها لاحقة المفعول به لتصبح ماي أو ميه. وخلونا نشوف أحسن تعليق لهذا المرة، وشكرا جزيلا. وقبل ما أنسى أريد أن أقول لكم أنه راه عندنا حساب على تيك توك، فتحته منذ يومين أو 3 أيام فقط، فراح نوضع فيه فقط كلمات أو جمل قصيرة لمن يريد أن ينضم إلينا. إذا خلونا نبدأ مع الدرس مباشرة. وعندي بعض الأمثلة، مثلا عندي قال ما ممكن تكون لا تأتي، وممكن تكون اسم فعل فيكون معناها المجيء. عندي كوشما لا تركض، أو ممكن تكون اسم فعل اللي هو الركض. ألما لا تأخذ، أو ممكن تكون الأخذ. فارما ممكن تكون لا تعطي، وممكن تكون العطاء. جيتما ممكن تكون لا تذهب، وممكن تكون الذهاب. إذا قلنا لما ينتهي جذر الفعل بما أو ما، راح يعطينا إما ألمسوس فيل اللي هو الفعل في النفي بالنسبة لحالة الأمر، إما راح يعطينا اسم فعل اللي هو اسم الفعل. فهنا عندي بعض الأمثلة أو مثالين على كل حالة، وراح نشوفوا الفرق بينهما. نبدأ أول شيء بألمسوس فعل اللي كنا متعودين عليه. عندي مثلا بيلي يابما، هذه الجملة نسمعها كثيرا، اللي هي لا تفعل هكذا. فهنا يعني هو شيء واضح أنه ألمسوس فعل اللي هو نفي، يابما لا تفعل. عندي الجملة الثانية دشارة تشكما لا تخرج إلى الخارج، فهنا عندي أيضا لا تخرج تشكما، إذن هو فعل. بيكي ننتقل لاسم فعل اللي هو اسم الفعل. عندي الجملة الأولى تشالشما مصاص اللي هي طاولة العمل. جيد جدا. هنا إذن هي ليست فعل، بل هي اسم لماذا؟ اسم للطاولة. فمثلا نقول لك هنا أوكوما دارسي يعني درس القراءة. فهنا أوكوما هي ليست فعل، بل هي اسم لماذا؟ اسم للدرس. فهذا الدرس ما هو درس القراءة أوكوما. فاسم فعل هو كالجي اسم، مثل الباب، مثل النافذة، الطاولة إلى آخره، يعني أسماء ثابتة لا تتغير. فمثلا أنا عندي قلم وعندي سبورة، أنا نجي نقول لك هذا اسمه سبورة وهذه اسمها قلم، فلا نستطيع تغيير هذين الاسمين، هو شيء غير معقول. هذا الشيء نفسه ينطبق على اسم فعل، هو اسم ثابت لا يتغير، يعني لسنا نحن من وضعنا هذه الأسماء، وإنما هي موجودة من قبل. ويقول لك أنه لا يوجد قاعدة اللي تخلينا نعرف الفرق ما بين اسم فعل وألمسوس فعل.
لكن هناك طريقة بسيطة تخلينا نعرف هذا الفرق. كقاعدة في اللغة التركية دائما نعرف أن الفعل يأتي في آخر الجملة، فإذا لقينا هذا الفعل اللي جاء في آخر الجملة انتهى بما أو ما، نعرف مباشرة أنه olumsuz fiil. وإذا لقينا هذا الفعل في أول الجملة وكان متصل بما أو ما، نعرف مباشرة أنه اسم فيل وليس فعل، هو اسم فعل. نعطيكم هذه الجملتين: Çalışma odasında bekleyebilirsin. Çalışma odasında bekleyebilirsin. وعندي المثال الثاني: Beni suçlamaya çalışma. Beni suçlamaya çalışma. بالنسبة لتشالشما في أي جملة هو اسم فعل وفي أي جملة هي فعل. قبل ما نترجم هذه الجملة حاولوا أنكم تعرفوا أيهما تحتوي على اسم فعل. برافو سنة. إذن الجملة الأولى هي التي تحتوي على اسم فعل çalışma odasında في غرفة عمله. إذن çalışma odasında bekleyebilirsin، تستطيع أن تنتظره في غرفة عمله. فهذا هو الفعل أتى في آخر الجملة، وهذا هو اسم فعل çalışma. Çalışma odasında. وبالنسبة لبني suçlamaya çalışma هي لا تحاول إلقاء اللوم علي، فهنا معناها لا تحاول، إذن هي olumsuz fiil çalışma. إذن بعد ما شفنا الفرق ما بين olumsuz fiil واسم فيل، راح نبقاو دايما مع اسم فيل وراح نشوفوا طريقة تصريفه. على عكس اسم الفعل الذي ينتهي بماك أو ماك لا نستطيع تصريفه، أما اسم الفعل الذي ينتهي بما أو ما نستطيع تصريفه مع ضمائر الملكية. إذن عندي benim gelmem, senin gelmen, onun gelmesi. Bizim gelmemiz, sizin gelmeniz, onların gelmeleri. Mesela نقولك benim gitmem daha mantıklı. Benim gitmem daha mantıklı. يعني ذهابي هو أكثر منطقية. benim gitmem. مثلا شخص ما يطلب مني أني نوصل هدية منه إلى شخص آخر، فأنا أقول له أنه senin vermen daha uygun. senin vermen daha uygun. يعني من الأفضل أنك أنت اللي تقدم هذا الشيء أو هذه الهدية إلى آخره. والآن خلونا نشوف الحالات اللي يكون فيها اسم الفعل لما ينتهي بما أو ما. عندي حالتين فقط. الحالة الأولى لما يتصل أو تتصل بحرف الجر إلى اللي هو أو ليصبح عندي الشكلين مايا أو مايا. هنا بالنسبة للحرف الياء اللي راه باللون الأسود هو فقط حرف حماية. وعندي بالنسبة للحالة الثانية يتصل بها أو تتصل بها لاحقة المفعول به اللي هي أو ليصبح عندي الشكلين التاليين ماي أو ماي. وبالنسبة لهذه الحالة أعلم أنكم راح تسألوني وتقولوا لي أنه لواحق المفعول به هي 4. أعلم هذا، هي إي أو راح تقولوا لي لماذا وضعنا هذا الشكلين فقط أو هذا الحرفين فقط اللي هو إي. والجواب بسيط جدا، لأنه عندي هنا فقط ما هذا الشكلين اللي عندي، فهنا لازم نتبع قاعدة التوافق الصوتي الرباعي اللي بدينا معها من بداية القواعد في اللغة التركية، وهي مثل ما دايما نقول أنها مهمة جدا في قواعد اللغة التركية، ودايما نستخدمها حتى في المستويات المتقدمة من اللغة التركية، لهذا لازم نحفظها. إذا فعندي هنا ما آخر حرف صوتي فيها موجود هو نتبع قاعدة التوافق الصوتي الرباعي راح تعطيني وعندي هنا ما
آخر حرف صوتي موجود فيها هو لما نتبع قاعدة توافق الصوتي الرباعي أيضا راح تعطيني حرف إي، لهذا لن نستخدم هذا الحرفين اللي هو أو أو. هذا بكل بساطة. نأخذ مثال عن مايا أو مية. Oyun oynamaya geldim. Oyun oynamaya geldim. أتيت لكي ألعب. وهنا راح تقولوا لي لماذا لم نقل oyun oynamayı geldim. Oyun oynamayı geldim يعني نوضع لاحقة المفعول به. فطبعا لا نستطيع، وهذه الجملة خاطئة. وهذه هي الجملة الصحيحة، لأنه بعدها أتى الفعل gelmek، والفعل gelmek يأخذ حرف الجر أو ولا يأخذ لاحقة المفعول به. فهنا لازم تحفظوا الأفعال التي تأخذ حرف الجر أو والأفعال التي تأخذ حرف الجر أو إي. ونفس الشيء ينطبق على ساندان نفرتي ديوروم، اللي دايما يسألوني هذا السؤال ويقولوا لي لماذا لا نقول سيني نفرتي ديوروم مثل سيني سيفيوروم، لماذا نقول ساندان نفرتي ديوروم يعني أكرهك. فالفعل سيفمك يأخذ لاحقة المفعول به، لهذا نقول سيني سيفيوروم. لكن ساندان نفرتي ديوروم بالنسبة للفعل نفرتتمك يأخذ حرف الجر مينا اللي هو دان، لهذا نقول ساندان نفرتي ديوروم. شوفوا هنا عندي نفس الجملة لكن غيرت الفعل من gelmek إلى bilmek. Oyun oynamayı bilmiyorum. Oyun oynamayı bilmiyorum. أنا لا أعرف اللعب يعني ما نعرفش نلعب. فهنا ما نقدرش نقول oyun oynamaya يعني ما نقدرش نوضع حرف الجر في مكان لاحقة المفعول به، لأنه هنا عندي الفعل بالمك يأخذ لاحقة المفعول به ولا يأخذ حرف الجر معليش طولت عليكم شوية في هذا الفيديو، لكن لازم نشرحه أكثر حتى تفهموا. وكثير منكم يطلبوا مني أني نكثر الأمثلة، وبما أنه اليوتيوب عمل ميزة جميلة جدا واللي هي أنه نقدر نقسم الفيديو إلى مقاطع، فأغتنم الفرصة وراني نشرح لكم أكثر. والمقاطع هذه أو التقسيمات راح تلقاوها في الديسكريبشن بوكس. تضغطوا فقط على الدقائق التي تريدون الانتقال إليها على حسب العنوان اللي نوضع بجانبها، تنتقلوا بكل سهولة. وكنت شرحت لكم على ستوري انستغرام اللي يتابعوني على انستغرام الانتقال من مقطع إلى آخر في نفس الفيديو. Neyse خلونا نأخذ أمثلة أخرى. عنا seni görmeye dayanamıyorum. Seni görmeye dayanamıyorum. وعندي جملة أخرى اللي هي seni görmeyi isterdim. Seni görmeyi isterdim. نشرح هذه الجملتين. هذه الجملة seni görmeye dayanamıyorum معناها لا أستطيع تحمل رؤيتك، وهنا seni görmeyi isterdim كنت أود رؤيتك. فهنا إذا لاحظتوا عندنا نفس الكلمة görme، لكن هنا استخدمنا حرف الجر وهنا استخدمنا لاحقة المفعول به. لماذا؟ نفس الشيء اللي تكلمنا عليه، هو هنا عندي الفعل dayanmak يأخذ حرف الجر، وهنا عندي الفعل استمك يأخذ لاحقة المفعول به. وهنا ما نقدرش نقول seni görmeyi dayanamıyorum، لأنه عندي الفعل dayanmak يأخذ اللاحقة إما أو فهنا هذه الجملة خاطئة. نفس الشيء بالنسبة ل seni görmeye isterdim، seni görmeyi، إذن هنا عندي الفعل استمك يأخذ لاحقة المفعول به وليس حرف الجر، إذن هذه الجملة خاطئة.
هنا عندي بعض الأفعال التي تأخذ حرف الجر أو وعندي بعض الأفعال التي تأخذ لاحقة المفعول به. فمن بعد إن شاء الله في درس خاص راح نتكلموا عن هذه الأفعال، عن كل فعل ما هي اللاحقة التي يأخذها.